السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا ناشطين وفرحانين. كما كتشوفوا اليوم ما كاينه لا كوزينه لا طياب لا والو. اليوم خرجت انا والوليدات كنتمشاو في الطبيعه نشموا شويه د الهواء نقي. شوفوا تبارك الله الطبيعه شحال غزاله. اليوم الجو مشمس، ما كايناش الشتيوه اليوم. ايوا قلت نخرجكم معايا نتوما تشوفوا بعويناتكم وتخضروا عويناتكم، راه ما نسيتكمش. وشوفوا تبارك الله الدنيا شحال زوينه. المهم انا ما بعدتش بزاف تبارك الله، كاينه مسافه فيها الطبيعه، غير انا تمشيت غير هنايا. ايوا شوفوا تنتوما معايا وخضروا عويناتكم. ما كاينش اللي ما كتعجبوش الطبيعه. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. يلقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال نتوما ووليداتكم وعائلتكم. شوفوا تبارك الله على خضوره، صراحه ما كاينش محسن من الطبيعه. ها واحد الوريضه كنهديها لكم المشاهدين ديالي. هذه اللي لقيت كنقلب على الورد ما لقيتوش. مره بنادم يخرج بحال هكا مع الوليدات يشموا شويه الهواء. واخا راه حنا ولينا كنبغيو نخرجوا كنخافوا مع هذا المرض، كنخرجوا حنا موسوسين. الله يرفع علينا هذا الوباء يا ربي، والله يحفظ وليداتنا ووليدات المسلمين اجمعين. غير بنادم يخرج بحال البلايص هكا نقيه وزوينه ما يخاف والو، يخرج الوليدات يلعبوا شويه. خليكم مع الفيديو. المهم قبلوا عليا، غير بغيت نخرجكم معايا شويه. ودعموا اختكم جميله، ما تنسونيش، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ديال اليوم البسيط، فيديو بسيط وصافي. وهنا غنقول لكم بسلامة عليكم وتهلاو في راسكم، ونتلاقاكم في فيديو جديد ان شاء الله. خليت لكم الراحة، مع السلامة.